سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم وصفة اليوم فطور الصباح، يجي بزاف بزاف بنين و même temps ما يديرلكمش الوقت و même temps مشبع ولذيذ. عندي زوج حبات تاع توست قمح كامل، نديرهم في شوية تاع زبدة يتحمصوا، ومن بعد نجيب التفاح. انا نحتاج غير نص حبه تاع تفاح، bien sûr نغسلوها ونقطعوها. Essayez تقطعوا التفاح تاعكم الحاجة رقيقه. من بعد نديروه في شوية تاع زبدة ونخلوه يتكرمل. من بعد عندي نص حبه تاع خيار قطعتها، وعندي زوج حبات تاع بيض كنت غليتهم من قبل كذلك قطعناهم. بعد اللي حمصت التوست تاعي ندير فيه فرماج وزدت معاه خيار وزدت ملح فلفل اسود للبيض. كذلك في الحبة الثانية تاع التوست نديرو زبدة الفول السوداني وزيدوا لها التفاح تاعنا اللي خليناه تكرمل من قبل. من بعد اللي وجدت كامل الفاطور تاعي زدت مع التفاح، زدت معاه دبس التمر، اختياري تقدروا تزيدوا تقدروا ما تزيدوش. ومع تالي bien sûr ما نساوش قهوة مرة، قهوة مرة bien sûr. جاتني الوصفة بزاف بزاف بنينه تاع فطور الصباح. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنساوش تدعموني ب j'aime، commentaire، partage. ما نخليكم نقول لكم bye bye.